الغالبية البيضاء من الشعب الأمريكي في الانتخابات الرئاسية الحالية لا تتجاوز نسبتهم 69%، أي بمجمل عدد يبلغ 156 مليون ناخب. السكان السود تبلغ نسبتهم الانتخابية في الاستحقاقات الحالية 12.14%، أي بواقع 27 مليون و400 ألف ناخب. الأمريكيون المنحدرون من أصول إسبانية تبلغ نسبتهم 12.9%، أي بواقع 27 مليون و300 ألف ناخب. أما الأمريكيون المنحدرون من أصول آسيوية فنسبتهم تبلغ 4.11%، أي بواقع 9 ملايين و286 ألف ناخب.